مرحبا يا أحلى عالم بالعالم، شو أخباركم اليوم؟ كيف ماشي نهاركم؟ بتأمل إنه كله تمام، بتأمل إنه دايرين بالكم على حالكم، وبتأمل إنه متحمسين لفيديو اليوم، لأنه الفيديو اليوم صراحة هو كومبينيشن بين إشي أنتوا طلبتوه، إشي أنا كثير حابة أعمله. فاليوم رح نحكي على كيف بشتري اونلاين، كيف بشتري بكثير ارخص، المواقع اللي بشتري منها، وكيف اشتريت هذا الجاكيت ب 500 شيكل لما نحكوا الاصلي 2000 وإشي شيكل. يلا نبلش. اول اشي بدي اعلن لكم عن اني انا شخص كثير بتصعب بالمشتريات، يعني الشوبينج اكسبيرينس تبعتي لما اروح على المحلات وعلى الدكاكين بالمره مش اشي لذيذ، لاني انا انسان الستايل تبعه على الاخر مينيماليست، يعني بلبسش اشياء اللي هي مبهرجه او مزخرفه او حتى الوان اللي هي زي مثلا الاحمر، هاي الالوان بلبسهاش. بشكل عام الستايل تبعي جدا بسيط وجدا نيوترال من ناحيه الوان، يعني اسود ابيض بيج بني، ممكن زي بالفترة الأخيرة أشتري زهري وأزرق، بس مش بشكل عام. بشكل عام عن جد أكثر إشي بميل للألوان النيوترال. فكنت أروح على الدكانة أقعد أطلع هيك مثلا محل زي زارا وأصفي إني مش ملاكي ولا إشي، أو مثلا كيسي 200 قطعة ولا إشي فين معجبني، او مثلا انكي كم شغله هيك اقول طب اوكي افكر فين، اروح الفلف وارد ارجع لا مش معجباتني، واصفي يمكن من طلعت مشتريات اللي هي 6-7 ساعات اصفي مشتري قطعه او قطعتين، اللي هو شيء بالمره مش لذيذ. فمع الوقت اكتشفت انه مش شرط انه اشتري وجه لوجه مع الاواعي على اساس اعرف اشتري شيء اللي معجبني. ببساطه هاي الشوبينج اكسبيرينس بتناسبنيش، بجوز بتناسب غيري، بس انا بصراحه بتغلبني اكثر من ما بتفيدني. anyway من هناك انتقلت لعالم الاونلاين شوبينج، وبلشت بالفعل اتعرف على مواقع وعلى محلات واشوف عالم واسع من الاوبشنز. وهسه تعالوا اقول لكم شو اكثر موقع بشتري منها على اساس ما اقعدش احكي كثير واشد. اكثر موقع بشتري منه او موقع رقم 1 اللي بشتري منه هو ريفولف، الموقع الثاني هو زارا، الموقع الثالث هو ايسوس، واحيانا عن جد احيانا بشتري من فورورد، اخر اشي بدي ادلكم على موقع اسمه ليست اللي عن جد رح تستفيدوا منه لاني انا دلت عليه بالفتره الاخيره وكثير معجبني. anyway كيف بواجه شغله المشتريات؟ ولا مرة بفوت على الابليكيشنز اللي ما بدي اشتري، يعني بخليش حالي للحظة الأخيرة اللي هسه أنا ناقصني إشي وهسه مجبورة أفوت أشتري. بالعكس هاي الطريقة بتشجع الإمبولس باينج، وأنا يعني أغلب المرات اللي بشتري هيك على السريع بصفي مش مستعمل الشغلة ومش معجبتني أو مرجعتها، فبالعكس بفوت على الابليكيشنز اللي ما بدي اطلع. وهذا الاشي بعمله تعالوا نقول مرة لمرتين بالشهر. بفوت على ابليكيشن زي ريفولف، وممكن بهذاك اليوم انا بدور على بلاطين، حاسه انه هيك اخرى كم شهر رح احتاج بلاطين جداد، او مثلا قرب الصيف وبدي اشتري شورتات، فبفوت بطلع على الاشي سبيسيفيك اللي بدي اياه. او ممكن اني ما ابقاش بدي اشي سبيسيفيك، ابقى بدي اطلع هيك اتعرف على شو موجود بالموقع، وبالفعل بفوت وبطلع. وممكن اني اقضي ساعة، ممكن اني اقضي ربع ساعة، وممكن اني ابلش اليوم واكمل بكرة، بتعلق قديش عندي وقت وبتعلق قديش يعني الاوبشنز اللي موجودة بالموقع معجبتني، وعن جد لذيذ لإلي اني اقعد اطلع واشوف وانكي وهيك. من ثم بعد ما فتحت الموقع وقررت انه في اشياء عجبتني، ولا مرة بشتري طوالة زي ما قلت لكم، ولا مره بشتري ما محتاجه، ولا مره بشتري طواله. الاشي اللي بعمله هو اني بعمل ويش ليست، بنكي الايتمز اللي معجبتني وبحطهم كلها بويش ليست، ان كان بريفولف بزارا بايسوس، كل هاي المواقع بتاعتها هاي الاوبشن بحط عليهن قلب او بحفظهن على جنب. هسا اذا انتم فكرتوا اني بعد ما احفظهن على جنب بشتريهن، لا، بحطهن على جنب، وبعد ما نكيت كل الايتمز اللي معجبتني برجع عليهن، بعد بدشرهن وبرجع عليهن بعد ممكن ب3 أيام، ممكن بعد بأسبوع، ممكن بعد بشهر، برجع بطلع وساعتها ببلش أنكي، بطلع على قطعة ألف وببلش أفكر هل قطعة ألف بتزبط بخزانتي؟ هل أنا عندي قطع ثانية اللي ممكن ألبسها مع هاي القطعة ويطلع عندي زبطات؟ قديش هاي القطعة ممكن تناسبني؟ وقديش ممكن ألبسها مع لوكات؟ ومن هناك ببلش أغربل. إذا بشوف إنه الإشي حطيت عليه لايك بلحظة اللي هي هيك لحظة تسرع وعجبني لحظيا مش معجبني بكيمه، وإذا شفت إنه الإشي بعده معجبني أو حتى متظنني تجاهه بخليه وبرجع بفكر فيه. وهيك أغلب المرات بشتري، بعمل ليست وبظل أفكر فيها وأطحن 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 لعبين ما أقرر إنه هاي القطعة خلص أنا بديها وهاي القطعة راح تناسبني وراح أستغلها. وبالفعل بعرفش إذا بتلاحظوا يعني أغلب المرات مثلا لما بلبس التوبس تبعيات زارا، في عندي منها أبيض، في عندي منها أسود، في عندي منها نود، لأنه هالقد أخذ لي وقت أقرر إني بدي إياها، وبس قررت إني بدي إياها عرفت إني بحبها هالقد اللي سمحت لحالي أشتري منها كل الألوان. فهاي أول شغلة. من ثم
بعد ما قررت الاشياء النهائيه اللي بدي اياها، وقتها بيجي الوقت اني اقرر هل انا بدي هذا الاشي هسه، هل انا محتاجته هسه ولا لا. ممكن مرات بالفعل بصير مواقف بالحياه مثلا اللي بكون بنفرط بنطلون جينز او بعرفش شو بيصير، بوقع عليه اشي اللي بنفعش اكيمه، وبصفي اني هسه لازم اجيب بنطلون جينز. وبرضه الاشي خاص يعني للشخص، اذا انا عندي 300 بنطلون جينز فانا مش محتاجه اشتري كمان واحد، بسهوله ببدله. بس انا بشكل عام ببدل بين بنطلونين جينز، فاذا واحد فيهم مزع ساعتها راح اضطر اشتري الثاني، لانه مش يعني بجيب اثنين اللي يناسبن كل الاشياء، فواحد مش راح يكفي. فالا بحاله اللي هي ضروريه او هسه لازم اروح واشتري، ساعتها بروح وبشتري، غير هيك بشتريش. وحتى لو قررت اني بدي اشتري الاشي هسه وعن جد ضروري لإلي هسه، بحاول ولا مرة اشتري فول برايس. يعني بالنسبة لموقع ريفولف بقدر اقول لكم ان ريفولف بس تسجلوا عندهم بالنيوزلتر بيعطوكم 10%. بينفع تفوتوا على مواقع زي هاني او حتى تدوروا بجوجل على برومو كود، ممكن تلاقوا برومو كودز اللي تنزلكم حتى 20 ل 25%. اذا كنتوا شارين من الموقع من قبل والقطعة عن جد غالية، يعني ممكن بنطلون جينسي بريفولف يوصل 600 و700 شيكل، واذا انا هسه بديش اصرف 600 و700 شيكل، افضل اصرف شوي اقل حتى لو 10% اقل، ومش فيش ولا كود كوبون شغال، واوريدي شغلت ال 10% تبعت النيوزلتر، فممكن اعمل حساب من ايميل جوزي، ايميل امي، ايميل اي شخص بيسمح لي، واستخدم الكوبون تبعهم. فهاي طريقه عن جد جدا فعاله لما مجبورين نشتري، بس بدناش نسمح لحالنا نشتري بمبلغ كبير. نفس الاشي بالنسبة لأيسوس. زارا بشكل عام فيش عندهم برومو كودز إلا بس وقت السيلز. أيسوس كثير مرات بنلاقي عندهم كودز، في عندهم كودز للستودنتس، في عندهم كودز أول مرة بنشتري من الآب، أول مرة بعرفش إيش بنشتري، يعني بس حطوا بجوجل وطوالي بيطلع لكم الكودز. بالنسبه لفورورد بصراحه انا اشتريت منهم لحد هسه بس مره او مرتين، وفورورد موقع اللي هو ببيع اشياء اللي هي لاكجري، فمش عن جد بشتري منه اشياء لاكجري، بشتري اشياء اكثر اللي هي بتعرفوا شو، خليكم بوصلكم لنقطه وانت بشتري من ريفولف من فورورد بعدين. بس بنفس المبدا عندهم 10% على النيوزلتر، فممكن ان نلاقي طريقه حتى لو فيش سيل بهذيك اللحظه ان نشتري بمبلغ اقل. هسه وقت السيلز مواقع زي صوتي كيف طلع، مواقع زي ريفولف شوي بيجوا بخيلين بالسيلز، مش زي مثلا زارا او ايسوس اللي بيعملوا مره او مرتين بالسنه سيلز كبيره. ريفولف شوي بخيلين، ومن تجربتي هني بيعملوا سيلز بس على يوم التسوق الصيني او يوم الباتشلرز الصيني، واحد منهن بس بهذول الايام ريفولف بيعملوا تخفيض 20%، واحيانا حسب المزاج ممكن يعملوا سمر سيل او سبرينج سيل، بس مش مضمون بالمره. بالنسبة للمشتريات بالسيلز، هسا تعالوا نحكي على شكل موسع أكثر، مش لما محتاجين قطعة أو قطعة بدنا إياها هسا. يعني تعالوا نحكي على هذا البليزر. حاليا إحنا بالصيف، أنا مش محتاج بليزر، فوانت بشتري بليزرز أو وانت بشتري جاكيتات شتاء بس بآخر الصيف، أو بس بهاي الفترة، مش آخر الصيف عن جد، بس إنه بس بهاي الفترة. هاي الفترة بتبقى فترة اللي كثير مواقع بتعمل فيها سيل، لأنه ببلشوا ينزلوا الكوليكشن الجديدة، بيكون في ملان قطع اللي هي هيدن جيمز، يعني بتلاقوا قطع ولو ما أجملها وبتلاقوها بسعر أرخص من الرخيص. يعني هذا الجاكيت أنا أول مرة شفته بموقع ريفولف، شفت حقه 2000 شيكل. الجاكيت بهبل بخوث، او مش جاكيت وحتى بليزر، هذا البليزر بهبل بخوث، وعن جد انا يعني بدي بليزر جديد اللي الكبه تبعته ستان واللي يكون الكيلو والخياطه تبعته مرتبه، بس 2000 شيكل. اوبس هي آريا، بس ب 2000 شيكل مش راح اشتري ولا اي بليزر بالعالم. فهنا بتيجي الخطه بلان بي او الخطه الثانيه. شو بنعمل؟ بحمل حالي بروح على جوجل بكتب اول سينتس، هذا البليزر اسمه صوفيا بليزر وبلش ادور عليه. بطلع موقع من المواقع اللي بتبيع اول سينتس، طبعا المواقع المضمونه، ما قلت لكم مش اسم الشركه اول سينتس تبعت هذا الجاكيت. بفوت على المواقع اللي بتبيع اول سينتس وببلش اطلع وين في ممكن الاقي سعر ارخص، هل في هسه سيل؟ اذا في سيل فوين موجود؟ بضل ادور وابحبش لعبين ما الاقي. فهذا الجاكيت كنت ملكيته بريفولف ب 2000 شيكل اكل مش موجود، حتى بجوز اكثر. رحت على موقع اول سينتس، لو ان بيهولد بلاقي الجاكيت ب 86 باوند مع الشيبينج مع التاكسز اللي دفعتها عليه، طلع 500 شيكل. 500 شيكل مقارنة ب 2000 شيكل ربع السعر، ويعني واو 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 واو. صح لي اشتري هيك الجاكيت اللي عن جد بالنسبه لي جاكيت احلام بسعر سوبر مقبول مقارنه بشو هو. فدايما بنصحكم انكم
دونت سيتل لاول اشي بتشوفوه، يعني تتنازلوش لاول اشي بتشوفوه. دائما حاولوا تدوروا على الاشي بمواقع ثانيه تشوفوا، ممكن تلاقوه بموقع الشركه نفسها ارخص، وممكن تلاقوه بمواقع ثانيه برضو ارخص، بتعلق، وممكن الموقع اللي بلشتوا فيه هو ارخص اشي وخلص. anyway تعالوا نكمل. بالنسبه للقطع الشتويه زي ما قلت لكم، قطع شتويه انا ولا مره بشتريها بالشتاء، دائما بخلي حالي لما الشتاء يبلش يخلص وتبلش هاي السيلز تبعت شهر 6 و7 ووقتها بشتري. السنه اللي فاتت اشتريت جاكيت الليلكي اذا شفتوه من ايسوس، اشتريته بتقريب ال100 شيكل وبقى حقه بكثير اكثر. هاي الفتره برضو غير هذا الجاكيت اشتريت كمان جاكيت جلد طويل بأقل من 100 شيكل بعتقد برضه من السيلز. كمان السنة اللي فاتت بفترة بلاك فرايدي، وبتعرفوا بلاك فرايدي يعني فترة إلها شروطها الخاصة، يعني بدكم من قبل تبقوا مقررين وبدكم تصحوا الصبح عن جد بدري تتأكدوا انكم تشتروا القطع اللي عن جد حابينها وبدكم اياها قبل ما تبلش تخلص. وبرضه السنة اللي مركت ببلاك فرايدي صح لي اشتري جرزاي جزمة وساعة ب300 شيكل من ايسوس لما حكهم بقى بكثير اكثر. فدائما حاولوا تدوروا على الف كوبون كودز، 2 حاولوا تدوروا على القطعة بعدة مواقع وتتنازلوش لأول موقع بتشوفوه، 3 حاولوا انكم تحفظوا الاشياء للفتره اللي فيها سيلز وعينوا وين في سيلز، او تعرفوا شو ضلكم افحصوا، ممكن باي لحظه يبقى سيل، مش كل الشركات بتشتغل نفس الاشي. عينوا وين في سيل ووقتها فوتوا واشتروا على اساس انكم تدفعوا قدر الامكان اكل على قطع اللي هي عن جد بتستاهل وعن جد تخدمكم لكثير سنين. وهون بنوصل لموقع ليست. موقع ليست دلت عليه قبل فتره لما بقيت ادور على كندره معينه، وموقع ليست هو موقع اللي بيعمل بحث بالانترنت على كل موقع بذكر قطعة معينة. يعني قبل فترة بكيت بدي اشتري فستان من كوتون سيتيزن وما لقيتوش بريفولف وكنت مستنيته وكانت لي حالة عليه وما رجعش على الموقع، فرحت على موقع ليست كتبت اسم الفستان او اسم الشركة واسم الفستان وحطيته بالويش ليست وعملت لهم انه بس يوصل باي موقع من المواقع اللي موجوده بالانترنت يودوا لي نوتيفيكيشن انه وصل او على الاقل ايميل. وبالفعل كثير مرات صدفت انه خصوصا اشياء من كوتون سيتيزن اقدر الاقيها عن طريق ليست، فممكن انكم تستخدموا هاي الطريقه، مع انه ليست فيش فيه كل اشي بس على الاقل ممكن تجربوا وتشوفوا، لانه عن جد مرات بسهوله هو لحاله بلاقي لكم القطعه بارخص محل تشتروها بسهولة تامة وبدون تعب. هذا هو بالنسبة لكيف بشتري وكيف عن جد بستغل السيلز. بقدر أقول لكم إنه هاي الطريقة عن جد فعالة، بس لما بتخلوش حالكم لآخر لحظة. إنه إذا أنتوا ناس اللي دايما بتخلي حالها لآخر لحظة وهسه بدي أواعي، ساعتها رح تبقى مشكلة. يعني أنا عندي بشهر 9 عرس لابن عمي، بعرف إنه أنا من هسه أوريدي لازم أبلش أقرر نهائي وأستنى أشوف عبين ما اقدر اشتري الاشي اذا صار سيل، واظل ادور واطلع لحد معاي قبل بشهر اني اشتري القطعة. هاي الطريقة عن جد كثير فعالة، تخلوش حالكم لاخر لحظة. بالنسبة للتاكسز بصراحة الاشي بتعلق، يعني مرات ممكن تجيبوا قطع اللي هي بتستاهل انكم تدفعوا عليها تاكس، زي هذا البليزر دفعت عليه 100 وشوي شيكل تاكسز، بس بنظر الاشي بيستاهل لانه كان اخر قطعة وكان حقه قبلها 2000 شيكل، وحتى لو بدي ادفع عليه تاكسز فرح يطلع علي بكل الاحوال ربع السعر، فالاشي بيستاهل. ولكن بشكل عام بفضل انكم تشتروا تحت $75 على اساس ما تدفعوش تاكسز. واذا القطعه عن جد بتستاهل لكم والسيل اللي مشترينها فيه بيستاهل، فبنفع انكم شو بيقولوا انه هيك تشدوا على حالكم، او مش راح عن بالي المثل، انه تشدوا على حالكم وتشتروها وخلص تتنازلوا وتدفعوا المبلغ تبع التاكسز. anyway هذا هو بالنسبة لكيف بشتري. إذا بدكم فيديو على كيف بختار النمر بالنسبة للأواعي والكنادر وكيف برجع وكيف كل هاي التفاصيل بتتم، بنفع إنه تكتبوا لي تحت بالكومنتس وبعملكم هذا الفيديو بكل حب، لأنه برضو هاي الشغلة أتقنتها قد ما عن جد بشتري أونلاين، لأني عن جد تقريبا بشتريش ولا إشي من المحلات غير آخر مرة سافرت اشتريت من زارا، لأنه والله بقى في قطع حلوة. anyway هذا هو الفيديو اليوم، بتأملوا إنه انبسطتوا وبتأمل إنه استفدتوا. بحب اسمع منكم اذا انتم عندكم تيبس وتريكس مميزه للمشتريات اونلاين. من هون لوقتها بشوفكم بالفيديو الجاي، تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه. باي باي.